السلام عليكم. شكرا عليكم. كنا حفظنا بكون الضرب إن شاء الله. كنت حكويت انت معايا الثلاثة الصح. Il a eu une chanteuse zihnia. C'était en 1969. Un jeune chanteur de l'Orsar. Je me rappelle pas de son nom. Je suis à la P. Smith. Il se voit d'une chanson extraordinaire. Une chanson qui a fait un grand succès. 69, 79. Un très très grand succès de قبايليت. وين الخسر يتغني مليح. لا شونسون تغني براتيكمون القبايلي كتغنيت. قبايلي لان كوالا تغني قبايلي لان قسم ديالها تغني. سي ان غران سوكسي. سولمون اشونتور ني لا روماركي بلي الأغنية سي ان غران سوكسي. تغنيتي ثموت الجزائر تغنيتي الكل جامي تعرض ديك لا راديو قبايلي. سي با بوسيبل. واش عجبها لحد واش كان ملاقين الجزائر كاين ملاقين ملاقين جوستومون لي ديريكتور الإذاعة لي ديريكتور لي راديو نتعرف لا راديو قبايلي لاشين 3 ملاقين لي ديريكتور ديالنا لي كادر سوبيريور لي ريسبونسابل لا كومونيكاسيون يعني لي راديو كاين يحضر ديالو شونتور ديالنا. il a profité de l'occasion اسي هضر الديريكتور لا راديو la chaîne 2 قبايليت. إني سمشي المهم الديريكتور إني شوف هاد ثمعيت ان غران سوكسي. الجزائر كومبليت تغنيت ثارشتينو العمر ثستاش قلبو راديو قبايليت امشي كاي. من بعد يقصر كان الديريكتور نكايا ناس دشايدين ça m'a échappé mais seulement je vous promets الغناية أتعديك لا راديو كسان زقوم تعديك لا راديو كسان زقوم تعديك واسمها تعدي أكسع الماء لو جور لا دات لور أكسع الماء كلش الدي البوزي كانت تستغني تغني ولا جدارية أروح ولا سوان القهوة كلكا كلكايا كل يوم راح الشغل شي كلكايا ان بوجو تليفونيز دوينا نيت ولا الأغنية كتعني تعدي غازكا تالا تشترك يعوشيت تعدي الإذاعة لاشين 2 قبايليت. من بعد فوالا يعوش أزكي كاف تساكن الناس لانيماتريس نيا أكود نساعدين لا شونسون نيا فهذا المحل لي ديسكي المحل 79 ولا حد لي سيدايين ولا حد لي ديسك 45 تور ديسك 33 تور يساعد ديسك 45 تور. الناس لانيماتريس نيا كود نساعدين لا شونسون على ان غران سوكسي. نساعدي ثورة ونحساس تروح على جارشي الديسك نيسينا لانيماتريس نيا لا راديو تبلاسي الديسك نيا نتا لا شونسون نيا السوكسي نيا هضر سي شونسون دامور c'est-à-dire تسيد تفراس الجزائر يمكن صاحبي فتيتيش ديش يعتبر الجزائر يمكن كاينة تسيد تفراس الجزائر يمكن كاينة. من بعد يعوز تروح على لي زارشيف دوز الديسك ني تبلاسي الديسك ني فوالا ثم الديسك ني كومونسي تغني الناس فوالا حسماسي الديسك كاينين تزوي كومونسي تغني الديسك ني يدور هكايا. ومن بعد كانت واحد كازان الديسك ني وفقرة يري الديسك ني إلا هو جوستوم كان ني عندي قرية يقيم يدوار ديالنا يسأل قراص ثو سيد يجي دوار الديسك ني ثو سيد يسلاش الديريكتور نيسون الديريكتور نيجينا يساعد الديسك ني يتيفون يزيد في ما تدريش ني ناس رحموا لك سمع الديسك كاين جميع سعادات سعادات وسياسات كسمع رحموا لك الديسك كاين أثناء يعوج يركل سي با ان سوكسي دي تو. بسم الله الرحمن الرحيم.